الوقت الحالي، شوف، احنا المشكل تاعنا هو هذا الكوفيد، لازم نحارب الكوفيد. لما ان شاء الله نسيطروا على الكوفيد 100%، على كل حال هذاك الوقت هذاك نجم نتكلموا على فتح الحدود. وانما في الاونة هذه المشكل هو لازم نحارب هذه الظاهرة هذه وهذه la pandémie هذه.